دونك علاش نمدكم مرة أخرى بحكم البول الأخرى معنا توا دونك نعاود نقدم روحي والي حيوي من ستاربكس السدوية. دونك اليوم نمثل في انستاب هاكا. انستاب هاكا شنو عملنا؟ بريفمون باش نذكر العباد ونقول العباد اللي مش موجودين ما كانوش موجودين معنا هذاك. حبينا نتاكليو دو بروبليم ماجور. البروبليم الأولاني أنه برشا عباد خاصة من البريمير ما عادش يقراو، يخرجوا من القراية، وحسب آخر ستاتيستيك نتاع الوزارة 15.5% من عام 2016 العباد خرجوا من القرايه، معناها يسون ديليسي بور دي ريزون دوتر، ما عادش عينهم شاقيه، ما عادش فما كل موتيفاسيون. البروبليم الثاني اللي حبينا نتاكليوه هو انه حكايه الشوماج. الشوماج اللي كيف 15.8% حسب عام 2016. دونك هذا كيفاش عملناه نحن؟ خدينا اون بلاتفورم، عملنا اون بلاتفورم ما جبناش حاجه من عندنا، استعملنا الموجود الكل. استعملنا الموجود في السوشيال ميديا الكل وسهلنا للعباد. البلاتفورم هذيا حبينا نقربوا بين لي زيتابليسمون وبين لي فورماتور. لي فورماتور اللي قلنا دونك يسون دي فولونتير. البلاتفورم هذيا في مشروعنا انه البوت متفاهمين، بوت باهي وكل. البوت باهي هذايا ديما كي تدخل فلوس في اي حكايه تنجم تعطل الحاجات. اليوم صحيح نحن كدينا المشروع ونحن اللي اونجير البروجي هذايا، اما نهار اخر ما نعرفوش شكون يفاجيري. هذاك علاش اون ديسيدي واني تكون ان جي او. ان جي او سي اون اورغانيزاسيون نون غوفرنمونتال. اما شنو باش باش تكون؟ شنو تدخل بينه فلوس؟ تدخل الفلوس الحاجه الاولى نجموا بالدونيشن. دونيشن شنو معناه؟ يا سيدي انا باش نعمل روبريك في السيت بتاعي، انت اذا كانك اقتنعت بالبروجي اللي عندي، اقتنعت بالحاجات اللي موجودين عندي، نجم تتبرع لي تقول راني نتبرع بالمونطون الفلاني للجمعيه الفلانيه. وانا علاش من الاصل حبينا الان جي او؟ قلنا حبينا الان جي او باش تكون الديسيزيون نتاعنا عندنا اون انديبوندونس فينونسيير وباش تكون الديسيزيون نتاعنا احنا. هذاك علاش حتى في النيفو نتاع لي بارتناريات باش تكون ليميتي. شنو معناها ليميتي؟ معناها باهي انت متفاهمين تحب تعطيني فلوس، اما انا باش نعمل لك سقف ما تعطينيش فوق منه. حاجتي ديما الديسيزيون باش تكون عندي انا كان جي او، عند البيرو اكزيكوتيف نتاع الان جي او، مش عند رجل الاعمال ولا اللي هو اللي عطاه الفلوس هذاك. باش تكون ديما عندنا اون انديبوندونس فينونسيير. علاش نجمو نعملوا فيها اخر؟ انا كي نجي في وسط ليفينمون نعمل مع ايفينمون اخر. مثلا ديرنييرمون في ديسمبر البيع. دونك هما كي يعملوا كيك يربحوا في ليكو لوجيستيك، يربحوا في بوكو دكو. دونك هذاك نحن نجمو نعملوا في هذاك نضربوا عصفورين بحجر. ان جي اخرى نزيدو نطلعوها معانا، نزيدو نربحوا في الكو ونزيدو نربحوا نحن. وهذا اللي عندنا الفولي سوسيال زاد. نحن بالبارتناريا هذيك بالايفينمون هذاك نزيدو باش نعرفوا بالان جي او اصحابنا، والان جي او هذاك باش يزيدوا يعرفوا بينا. دونك نحن نزيدو نربحوا حتى في الفولي هذاك. حاجه اخرى السوسيال. السوسيال اللي قلنا نجموا نعملوها. نتذكر الشهر تاع اكتوبر، في اكتوبر مع فيوتشر انجينيرز. فيوتشر انجينيرز كنا في سليمان، عملنا اون فورماسيون لوليدات صغار على لومباركي هكا حاجات دي نوسيون سامبل. دي نوسيون سامبل عملناهم على لومباركي معناها بالضبط وقت عملنا مروحه وكيفاش دور وكل معناها سيستم بسيط نتاع مروحه. نتفاجئوا وكانت بالحق سوربريز هايله ياسر، وانه بعد بجمعتين ولا بثلاثه والدها تبعث لنا فيديو نتاع ولدها اللي عمره 6 سنين. الوليد هذايا اللي تعلم في الورك شوب هذيك. اللي قبل الورك شوب هذيك ما كانش يعرف حاجه اسمها مباركات. يعرف ماكينه بالخيط وماكينه بلا شخيط. شنو عمل لها السيد هذايا؟ نقول سيد ملي عمره 6 سنين خاطر الحاجه اللي عملها انا شخصيا ما تخطرش لمخي قبل. السيد هذايا جاي بغوص عاديه قبلها جوست موتور صغير. وردها مصلحه الدور وحدها. هذايا عمره 6 سنين. 6 سنين اللي ربع عمرنا بريسك الكل لهنا. معناها تخيلوا هذايا بين سامبل فورماسيون كي شنو عمل؟ اسكو زعما السيد هذايا باش يكون من بين 15.5% اللي باش يخرجوا من قرايتهم؟ السيد هذايا هو على بكري عرف شنو يحب يعمل. ملي عمره 6 سنين. معناها تخيلوا الحكايه هذيا. ونحن ديما سيغمون والديكم الكل والدي بالذات يقولوا لي ديما يقول لك ماذا بيا تكون خير مني. ونحن على صغر سنة ماذا بينا ولادنا ولا حتى خواتنا يكونوا ديما خير منا.
لي كونديسيون توفرونا قبل وحاولوا يضحيوا برشا والدينا ولا حتى الكادر ايدوكاتيف نتاعنا لي بروف نتاعنا حاولوا يضحيوا باش نكونوا ديما نحن خير منهم. نحن وفي العمر هذايا نحبوا من توا يكونوا خير من اصحابنا وولادنا نهار اخر. كيفاش يكونوا خير منا؟ السيد هذا من عمره 6 سنين عارف ايش يعمل. نحن لهنا 22 23 24 سنه وممكن برشا منا ما يعرفش بدات شنو باش يعمل. قداش وقت خسرنا؟ قداش وقت خسرنا؟ تخيلوا هذاك الكل وقت خساره. دونك نحن دي انجينيور ومغرومين بالاوبتيميزاسيون. الاوبتيميزاسيون الاولانيه اللي باش نعملوها في حياه الجيل اللي جاي. باش نوبتيميزيو العمار نتاعهم واللي اقوى اوبتيميزاسيون تنجم تكون. العمر كي يتعدى عمره ما يرجع. السيد هذاك اذا كان انا ملي هو صغير نتلهي به ويبدا في الدومين نتاعو ملي هو صغير معناها يبو افونسي تري رابيدمون وهذا البيت نتاعنا. السوسيال باش اخر زاد. كعادة نرجع لي انا انجينيور وانا انسان بخلي. انسان بخلي شنو هو؟ باش نربح قلنا بكري باش نستعملوا الفوك سكوير. فوك سكوير كاي بي اي باش ناخذوا لي دوني سواء نتصور وقت ركزنا خاصة. تو باش نركز يا سيدي عندي انا فورماتور قاعد يعمل في فورماسيون في بلاصة معينة. في الفوك سكوير راهو الفورماتور هذايا قاعد يقري في الماتير الفلانية في ليكول الفلانية. وبويسكو باش نعاود نضرب عصفورين بحجر. الفوك سكوير وحده باش يعاود يقول للفيسبوك راهو السيد هذاك موجود في البلاصة الفلانية. وباش يزيد يلمد التصاور اللي باش نخطفهم غاديك. دونك تخيلوا لهنا لومبلور اللي باش نزيدوا نربحوها في اترافير فيسبوك واترافير فوك سكوير. لاكس صغير اللي باش نرجع له اللي تري امبورطون حبيت نخليه للاخر في الفينانسيي. نحن بالسيستيم تاع البونيفيكاسيون اللي عملناه العباد ولي فورماتور اللي كانوا بينوفول يطلعوا ان سارتان مومون الدوغري دو ساتيسفاكسيون كويس. شنو نجيو نعملوا؟ يا سيدي عندك 40% ولا 50% من وقتك باش يكون 40% ولا 50% من وقتك باش يكون بالفلوس بالسوسيتي معينه. ونحن كونتربريز اللي حلت لك عينيك على الدنيا اللي وراتك كيفاش تخدم اللي علمتك سوفت سكيلز اللي ما تنجم تتعلمهم في حتى كتاب وحتى بلاصه اخرى. دونك تاخذ بارتي منها لورغانيزاسيون وهذاك اللي يخلي لورغانيزاسيون هذيك تبدا واقفه على ساقيها وعندها اون انديبوندونس وديما تخلط للي بيوت نتاعها من غير حتى واحد ما يتدخل فيها. احنا نؤمنوا بحاجه ونخدم بهذيا. يقول لك ستيف جوبز ديما يقول the crazy one who thinks they can change the world are the ones who do. نحن ماناش نبدلوه. نحن بدينا نبدلوا فيه من اكتوبر اللي فات في سليمان مع طفل عمره 6 سنين. تخيلوا مع اكثر فينانسمون مع انتوما تكونوا معنا اكثر شنو نجموا نبدلوا اكثر وفين نجموا نوصلوا. يعطيكم الصحة.